أهلا بحضراتكم مع حلقة جديدة ضمن سلسلة 1000 سؤال وجواب في جراحات العمود الفقري. وحلقة النهاردة في منتهى الأهمية لكل الناس اللي بنعمل لهم جراحات تصليح اعوجاج عمود فقري، وهي إيه العوامل المؤثرة على قدرتنا على تصليح الاعوجاج ده وقت الجراحة، وهندي أمثلة قبل وبعد العملية لحالات مختلفة. اتكلمنا قبل كده في حلقات عديدة جدا عن اعوجاج العمود الفقري وطرق علاجه وامتى نحتاج له عملية، وقلنا ازاي بنعمل العملية ديت وادينا امثلة عديدة جدا. لكن حلقة النهاردة نتكلم على قدرتنا على تصليح الاعوجاج، ايه اللي بيأثر عليها. والحقيقة دي عوامل مختلفة وعديدة جدا تأثر على قدرتنا على تصليح الاعوجاج. منها مثلا على سبيل المثال نوع او سبب اعوجاج العمود الفقري. يعني مثلا الاعوجاج اللي سببه خلقي بيكون اكثر نشفان، وبالتالي بيكون تصليحه اصعب وبيحتاج نوع معين من العمليات. الاعوجاج اللي سببه مرض معين او اسمه اعوجاج ثانوي بيعتمد على نوع المرض ده، وبرضه بيأثر على قدرتنا على تصليح الاعوجاج. نيجي بقى للاعوجاج التلقائي. الاعوجاج التلقائي اللي هو اكثر شيوعا، اللي احنا بنقول ان هو بيمثل 90% من الناس اللي عندها اعوجاج. هل في اسباب برضو مع انه تلقائي، مع انه النوع الكويس وبتاع، هل في اسباب تؤثر على قدرتنا على تصليح الاعوجاج؟ ايوه، في اسباب عديدة. منها مثلا درجة الاعوجاج. فنتكلم على درجة الاعوجاج ديت بشوية من التفصيل. لو حد مثلا عنده، احنا قلنا ان العملية دي بنعملها لما الاعوجاج يوصل ل 45 ل 50 درجة. حد عنده 45 ل 50 درجة ده العملية بتاعته سهلة جدا ولطيفة جدا زي ما ورينا في الحلقات اللي فاتت. والاعوجاج بتاعه يرجع تقريبا بنسبة 100%. فقدرتنا على التصليح رائعة جدا. طب افرض الاعوجاج ده زاد بقى 70 درجة، بقى 80 درجة، برضه ممكن يرجع. ممكن يرجع. بدل اعوجاج واحد بقى اتنين، ممكن يرجعوا. برضه ممكن يرجعوا، ولكن بشرط الفترة الزمنية. فبدأت هنا المعلومات تتشابك مع بعضها، بقى مقدار الاعوجاج سبب والفترة الزمنية سبب. يعني ايه؟ نوضحها الحتة ديت. يعني مثلا حد عنده 11 سنة وعنده اعوجاج فوق وتحت 70 درجة فوق و70 درجة تحت، يختلف عن حد عنده 13 سنة عنده نفس الاعوجاج طالع بيه من وهو 11 سنة. نفرض جدلا ان الاعوجاج ده ما زادش، ولو ان ده مستحيل. اللي عنده 11 سنة وعنده 70 درجة فوق و70 درجة تحت قطعا هيزيد وهيروح في حتة تانية خالص. لكن نفرض جدلا انه تن الاعوجاج على نفس الدرجة ولكن فضل سنتين من غير ما يعمل عملية، هنا بيخش عامل تاني برضو يأثر على قدرتنا على تصليح الاعوجاج، وهو فقدان الليونة. يعني ايه؟ دلوقتي الاعوجاج اللي استمر فترة طويلة ده بيأثر على ليونة الاعوجاج نفسه، بيبقى ناشف. لما يبقى ناشف ما نقدرش نصلحه لحد الاخر. ندي مثال. مثلا البنوتة اللي قدامنا ديت عندها اعوجاج كبير فوق وكبير تحت، ولكن وصلت في الوقت المناسب وما تأخرتش كتير. فزي ما احنا شايفين هنا بعد العملية اتصلحت تقريبا ب100%، ودي بتعيش حياتها الطبيعية جدا بدون اي اعاقة. ونقدر نشوف ان شكلها قبل العملية في الصورة اللي قدامنا ديت، وشكلها بعد العملية في الصورة التانية ديت. فبتعيش حياتها الطبيعية جدا. وزي ما قلنا في الحلقات العديدة اللي فاتت، حمل وجواز وشكل وكل حاجة بيبقى زيها زي الطبيعي. لكن احنا بنقول ان احيانا مثلا حد عنده اعوجاج بالمقدار ده او اكبر منه شوية او اقل منه شوية، بس مثلا جالها الاعوجاج وهي 10 سنين وتنت لحد 18 سنة ما عملتش عملية، فدلوقتي بقى الاعوجاج صلب. او تن مش لحد 18 سنه، عملتها عندها 16 سنه ولكن الاعوجاج زاد جامد. بدل ما يبقى اعوجاج 60 درجه 70 درجه زاد جامد. وندي مثال. البنوته اللي قدامنا دي عندها اعوجاج كبير جدا، والاعوجاج كبير جدا تزامن معاه انها سابته فتره كبيره، فبقى اعوجاج كبير واهمل فتره كبيره. فبقى في عاملين دلوقتي ياثروا على قدرتنا على تصليح الاعوجاج، اللي هي درجه الاعوجاج كبيره وفي نفس الوقت انساب فتره كبيره. فلما انساب فتره كبيره بيعمل تشوه على الضلوع، تشوه على القفص الصدري، وبيبقى الفقرات نفسها ناشفه. تصليحها صعب. تصليحها صعب بمعنى ايه؟ احنا يهمنا جدا ان احنا نصلح الجانب العضوي، ولكن يهمنا كمان بالذات في الشباب دول، دي ناس في مرحله عمريه بيتكون فيها شخصيتهم وذهنهم وكل حاجة.
فدلوقتي اللي عنده تشوه في جسمه ده بيبقى عنده مشكلة هو شايفها عظيمة جدا بتأثر على نموهم الذهني وعلى أدائهم في المجتمع. فاحنا يهمنا مع تصليح الجانب العضوي نصلح الجانب النفسي. فدلوقتي بقت قدرتنا على التصليح أقل. نشوف البنت دي بعد العملية، فعملنا لها العملية وده التصليح بتاعها بعد العملية. مقدار التصليح ده بالنسبة لنا ده أكتر حاجة نقدر نديها للبنت ديت، أكتر فايدة ممكن هي تاخدها على وجه الأرض. ما نقدرش نعمل تصليح أبدا أكتر من ده. طب نشوف شكلها بقى عامل إزاي بعد العملية. شكلها بقى كده بعد العملية. ده تصليح لما نقارن قبل العملية بعد العملية، ده اللي بنسميه إن هو حصل حاجة إعجاز، يعني تصليح كبير جدا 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 لحاجة كانت على حافة الهاوية وأصبحت طبيعية. لكن نخلي بالنا هنا ان هي ما هياش طبيعيه 100%. نبص على شكل البنت ونلاقي ان في حته مش متصلحه للاخر، ما كناش نقدر نعمل اكتر من كده. طب ايه ده؟ ده عندها عوامل اثرت على قدرتنا على التصليح. تصلح الجانب النفسي بتاعها وتصلح الجانب العضوي وبتعيش حياتها الطبيعيه، لكن دايما بيستمر معاها مدى الحياه ان في حته تشوه لسه موجوده في جسمها. لما نقارنه باللي قبل كده نقول لا ده احنا كده الحمد لله فضل ونعمه، احنا فضل ونعمه في كل الاحوال. لكن احنا بنقول ان هي ما وصلتش للمرحله ديت الا بعد فتره طويله. لو كانت اتلحقت قبل كده شويه كانت رجعت طبيعيه تماما زي البنت اللي وريناها قبل كده. في عوامل اخرى تاثر علينا على قدرتنا على تصليح الاعوجاج. احنا قلنا درجه الاعوجاج وقلنا العامل الزمني. عايزين نركز شويه على موضوع العامل الزمني ده. يعني برضو واحده عندها 70-80 درجه وعملتها وهي عندها 11 سنه، وواحده عندها 70-80 درجه وعملتها وهي عندها 19 سنه. تفرق؟ تفرق كتير. تفرق كتير ليه؟ بيكون حصل تشوه على الضلوع، بيكون فقدنا الليونه، فيفرق معانا في مقدار التصليح. طب حد ساب نفسه بقى لحد ما وصل 130 و140 درجه على وجه الكره الارضيه، نقدر نجيبه لحد الطبيعي لحد ما يبقى مستقيم زي الاشعاعات اللي انا بوريها لكم ديت؟ مستحيل جدا. لان كمان ساعات الناس دول بيكون وصل عندهم التاثير على التنفس حتى مرحله ان يحصل فشل في التنفس. وناس كتير بشوفها بحكم تخصصي ما ينفعلهاش عمليات. ليه ما ينفعلهاش عمليات؟ لان التنفس وصل عندهم انه يبقى ضعيف، يبقى قدرتهم على التنفس اقل من 40% من الطبيعي. فالعلم بيقول على وجه الارض ان اي حد عنده تنفس اقل من 40% من الطبيعي ما نقدرش نلمسه، ما نقدرش ندخله عمليات. والشباب دول بيعيشوا مأساة رهيبة جدا، لان يعني الاعمار بيد الله. لكن المشكلة بتاعت الاعوجاج ديت ما بتموتش، ولكن بتخلي الشاب عايش مهلهل وبتموته بالتدريج. الحاجات اللي عايزين ناخدها من الحلقة ديت ان اللي بيأثر على قدرتنا على تصليح الاعوجاج في حاجات مش في ايدينا، زي طبيعة الاعوجاج، نوع الاعوجاج، وفي حاجات في ايدينا. الحاجات اللي في ايدينا ان احنا ما نسيبش اولادنا لما حد الاعوجاج ده ما يتطور بمرحلة رهيبة كده جدا، لان ده بيأثر على قدرتنا على تصليحه. الحاجات اللي في ايدينا ان احنا ما نقعدش فترة زمنية جدا من وقت التشخيص لحد اجراء الجراحة، لان ده بيأثر علينا. فاللي احنا عايزين نقوله ان الاعوجاج وزي ما وضحنا قبل كده ما بيعملش ألم، ما بيبقاش فيه مشكلة عضوية دلوقتي. اول ما يبدأ فيه مشكلة عضوية يبقى احنا في مرحلة حرجة جدا. فنتمنى ان محدش يسيب اولاده لحد ما يوصلوا للمراحل الحرجة ديت، ونتمنى الاستفادة للجميع، وشكرا جزيلا.